السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. أهلا بكم حبايبي المحترمين في كل مكان، يا رب تكونوا بخير وصحة وسلامة وراحة بال وجبر خاطر. قبل ما نبدأ الفيديو سمي الله وصلي على رسول الله وحطي لايك وفعلي الجرس فضلا منك وليس أمرا. مليون مرحب بالمشاركين الجدد، نورتوني والله، زادت القناة شرف ونورا بكم. حبايبي، طبعا اللي معايا واخواتي، تعالوا بقى نشوف النهارده احنا هنعمل ايه. انا دلوقتي يا بنات بعمل روتين في بيت حماتي، فقررت ان انا ان انا امسك مثلا البيت كله، يعني ان انا اديله ترويقه جامده جدا. وبعدين عايزاكم كده تقوموا تتشجعوا معايا كده وتتنشطوا كده، واللي ما عملتش واللي ما روقتش تقوم تتروق كده معايا. بصوا، انا المره اللي فاتت كنت على قد ان انا كنست الصاله بس ومسحتها، فقلت لا. الكنب بقى كانت حماتي تعبانه، قعدت اسبوع تعبانه صراحه. فمن يوم ما انا روقت البيت ما عرفتش ان انا اروقه تاني، كنت بكنس بس من فوق الفرشه بس، يعني اللي هي الكنس العادي. فلما لما حماتي ضايقت شويه وكده، فقلت لا بقى انا هشيل بقى الفرشه واغير فرشه البيت كلها. ودي فعلا بالفعل اللي انا بعمله. اللي عندي الحيطان والله كلها، يعني عملت لها زعافه كده ونفضتها وروقت البيت ترويقه جامده جدا يا بنات. وده طبعا كنب، يعني والله هو بيت حماتي، يعني الحمد لله، يعني متواضع بس جميل جدا، يعني بيبان عليه النظافه والله من اقل حاجه. وبحاول على قد ما بقدر، يعني زي ما بعمل عندي في شقتي بعمل لحماتي. يعني لما باجي اروق في شقتي وكده واغير الفرشه كلها، بعمل لحماتي والله كده. يعني انا دلوقتي قلت هشيل فرشه يعني البيت كله، اللي هو السجاد والحفاظات والحاجات دي. فقلت قبل ما اشيلها لازم مثلا لازم ازحف البيت كله، يعني اعمل له تنفيضه كده، اللي هي الحيطان والحاجات دي والسقف من فوق، وبعد كده اغير الكنب. فايه فعايزه اقول لكم والله ان انا يعني خليته جميل جدا الحمد لله. لانه كان عايزه اقول لكم ان هو كان متبهدل خالص خالص. كان طبعا عيال كانت طالعه وعيال كانت داخله، وبيت ماما على الشارع. دلوقتي هتشوفوا حتى الباب منه للشارع على طول. فكان اللي يدخل واللي يطلع مثلا يدخل بالشبشب او بالجزمه على على السجاد او على الحافظه. فعايزه اقول لكم والله ان هو كان مليان تراب خالص. فاحنا يعني إيه يعني اللي كان موجود في البيت كان بيكنس بس، ما كانش بيشيل الفرش ولا كان بيروق زي ما انا بروق كده، لا. فقلت والله انا يعني قلت بعد ما حماتي تروق كده او تقوم بالسلامه باذن الله، يعني يعني هنكت البيت واروقه بالتروقه دي. وعايزه اقول لكم والله يا بنات، يعني ان انا والله ما بتعب من الشغل ولا حاجه، بس الكلمه الحلوه، يعني الكلمه الوحشه بس اللي بتزعل الواحد او بتتعب الواحد. لكن طول ما يعني ناس كويسه معاكي، او طول ما في جبر خاطر ليكي او تقدير ليكي بمعنى صح، انت ما بتتعبيش وما بقاش في زعل بينك وبين اي حد. لكن الحمد لله والله يا حماتي، يعني الحمد لله عايزه اقول لكم والله ان هي، بصوا، يعني بتراضي اي حد فينا والله، سواء انا او بناتها او ستفتي او اي حد صراحه. حتى بنتها كانت قاعده معايا، كانت ودت ولادها الدرس وكده، وجت قعدت معايا، فكانت عايزه تعمل معايا تروق معايا. قلت لها لا خليكي انت قاعده، انا هعمله انا. لان يا بنات، هو حتى لو مثلا يعني هي عايزه تساعدني وكده وبيت امها، بس هو واجب عليا انا، لان انا اللي قاعده فيه وانا اللي قاعده مع حماتي. فقلت لها لا خليكي، يعني هي جايه تقعد معايا شويه كده او مع امها، خليها تشتغل. فقلت لها لا خليكي انت وانا هعمله انا. فحتى هم كانوا قاعدين ورايا، هم زي ما انتم شايفين كده، وانا اللي كنت شغاله. والله عايزه اقول لكم ان انا كنت يعني مخلصه اكل وغسيل المواعين واللي ورايا كله، كان الكلام ده المغرب. وبعد ما خلصت قلت انا قبل ما اطلع ان شاء الله شقتي اروق البيت، قبل ما اطلع اروق البيت لماما وكده. حتى كان ساعتها كان الكلام ده كان العشاء، يعني انا مروقه بيت ماما كان العشاء. فوالله عايزه اقول لكم برضك ان انا يعني طالعه تعبانه، بس الحمد لله عادي. وزي ما انتم عارفين كده ان انا بحب اراضي اللي حواليا وبحب اراضي الناس، يعني بمعنى صح. ف يعني جابر خاطر على الله. وانا مسكت البيت والله روقته كله. طبعا انتوا شايفين الباب كده على الشارع يا بنات، كان كل اللي يدخل ويطلع طبعا كان كله بيبقى الدنيا كلها كانت بتبقى تراب وكده. فما كانش ينفع برضه ان انا اسيبه. وبيني وبينكم قلت لما طالما هي راقت وكده، او بمعنى صح يعني رجلين خفت من البيت،
يعني ما عادش فيه عيل داخله ولا طالعه ولا الكلام ده. فقلت لا انا هروقه بقى عشان ايه يبقى نضيف معايا وكده. واللي وصل لعندي هنا يا بنات كده يصلي على النبي كده، وما تنسوش تحطوا لي لايك واشتراك وتفعيل في جرس يا بنات عشان القناه تكبر بيكم. وطبعا بشكر كل حبايبي اللي بيكتبوا لي كومنتات جميله، فعلا فعلا والله انتوا بتجبروا بخاطري، وربنا يكبر بخاطركم يا رب. و... وعايزه اقول لكم والله فعلا جبر الخواطر على الله. وكل طول ما انتوا بتجبروا خاطر اي حد او اي يعني ايا كان، ربنا بيكبر بخاطركم والله، لو بقالها حاجه حتى. والحمد لله، الحمد لله اللي في ناس كويسه كتير يعني. وطبعا وطبعا زي ما انتم شايفين كده يا بنات، انا كنت كنسل الصلاه لان عايزه اقول لكم ان الصلاه كبيره فاخدت مني وقت جامد. والله عايزه اقول لكم كمان ان انا يعني شوف الجو ساقعه، ان انا كنت حرانه يعني كنت حرانه وانا بعمل الشغل اللي كنت بشتغل بقى. وما كنتش يعني ايه ما كنتش بقف من الشغل، يعني ما كنتش بريح شويه وبشتغل شويه، لا كنت زي ما احنا بنقول بقى واخداه ايه فحت وردم. فده اللي انا كنت بعمله فعلا. وما كانش برضك على قد الصلاه بس، لا كنت مثلا عامله اكل برضو، وكنت غاسله مواعين قبلها. فيعني كان الشغل كتير عليا صراحه اليوم ده. فزي ما قلت لكم كانت اخت جوزي كانت عايزه تساعدني، فقلت لها لا انا هعمل انا. يعني انا ما بحبش ان انا ايه يعني اتقل على حد وكده. بحب ان انا اعمل الشغل بتاعي لوحدي. يعني طالما انا ابتديت في الشغلانه بحب ايه خلاص لوحدي. يعني انا كده يعني انا ايه لما بحب مثلا امسك شغلانه ولا كده ما بحبش مثلا يعني ايه ان حد يشاركني وكده. وده يا بنات كنت انا مسحت البيت. ف فاولاد اخت جوزي خبطوا كده ففتحت لهم، بس كنت صراحه لسه بمسح. فعايزه اقول لكم والله ان هم بهدلوا فعلا الدنيا تراب تاني. فقلت عادي مش اشكال همسحه تاني. حتى هي برضك قعدت تقول لي تبقى مسحوا مكانك عشان خاطر ولادها بهدلوا البيت وكده. قلت لها لا انا عادي، ما عادي يعني هم لو دول ولادي ودخلوا كده يعني انا هعمل كده، لا عادي انا همسح البيت انا خليكي قاعده. بس انا بقى ايه خليت ابنها قاعد لانه كان قاعد بالشبشب. فصراحه بيني وبينكم شلته منه ليه؟ لان الشبشب كان باين ماشي على ميه في الشارع او كان ماشي على تراب. فكان ايه كان كله طينه وميه وكده. فانا ايه يعني قلعت وقلت له قوم اقلع الشبشب. قال لي لا مش هقوم. يعني ايه بيعاند معايا وكده. فجيت انا مقلعه له الشبشب وحطيته في جنب عشان ما يبهدلش الدنيا تاني برضك ليا. عشان برضو انا كنت عايزه اخلص واطلع برضو اشوف ولادي. لان انتوا عارفين بنتي داخله على امتحان وكده، في امتحانات يوم الاحد. انا الكلام دوت يا بنات كنت بروق لماما يوم الخميس بالليل. فطبعا يعني ايه كان مفيش وقت برضو زي ما قايله لكم قبل كده ان انا ايه بطلع اشوف اللي بيذاكر واللي عايز يعمل واجباته. وبرضو بطلع اشوف يعني مثلا لو في شغلانه في بيتي خفيفه ولا كده بعملها. والله العظيم رغم ان انا كنت سايب يعني غسيل كتير في بيتي وترويق ورايا وكده، بس قلت مش اشكال. يعني اهم حاجه بيت ماما، لان بيت ماما مثلا ببقى الداخله والطالعه فيه كتير. يعني مثلا بناتها انا عيالي اي حد بيجي لنا. فاهم حاجه ايه يعني الترويق عند ماما وكده. وطول ما والله طول ما بيتها رايق ونضيف والله الواحد يعني مرتاح وكده ونفسيته مرتاحه. ليه؟ عشان انا مثلا ايه براضيها وكده، مع انها والله بيت ماما حلو وكل حاجه. بس هي متضايقه منه لسبب واحد، ان هو يعني منه على الشارع. يعني هي نفسها تقعد في شقه تكون عاليه وكده. انتوا فاهمين قصدي. بتقول انا بتعب من حكايه ان هو الشارع وكده. وغير كده يا بنات في ايام المطره برضو عايزه اقول لكم والله ان الميه بتدخل لنا على اول الباب. ليه؟ لان الشارع واطي. هي دي اللي مضايق ماما، لان الشارع واطي. لا معلش الشارع عالي فبيدخل ميه بقى ايه على بيت ماما وكده. فبنقعد ايه نعمل الميه في الخزان وكده. فدي اللي مضايق ماما. فبقول لها والله العظيم انت بيتك فعلا يعني احسن من 100 شقه. يعني انا عايزه اقول لكم دلوقتي انا هوريكم البيت بتاع ماما بعد مثلا ما خلصته كده هتشوفوا شكله والله عامل ازاي. وبعدين غير كده هو ان هو واسع برضو. ولما مثلا يكون عندنا مناسبه او مثلا ملمومين احنا يعني العيله كلها بتبقى ملمومه. بياخدنا كلنا صراحه. يعني بياخد ولادنا وباخد ولاد بناتها وبياخدنا كلنا. دي احلى حاجه فيه صراحه. يعني انا بقول لها انت عاجبك ايه في الشقه؟ طب ما انا عندي شقه والله بس صغيره يعني مش عارفه حتى احط اي حاجه فيها. فبقعد اقنعها بكده. فصراحه يعني ايه بتسكت صراحه
فاهمين. يعني انتوا عارفين بقى عقلية الناس مثلا الكبيرة وكده، بيبقى في أحيان برضك بيبقى نفسهم في حاجة ولا كده. فيعني ربنا يسهل الحال يا رب. طبعا انتوا عارفين طبعا ان انا ايه، لما باجي اروق وكده لازم ان انا اغير الفرشه كلها. يعني انا عملت لها زي ما بعمل في بيتي بالظبط. يعني لما باجي مثلا اروق حتى في شقتي، وبغير مثلا سرير، بغير فرشه ارضيه، والله عملت لها زي ما بعمل بالظبط. حتى بعد ما خلصت وكده غيرت لها برضك الستاره اللي كنت انا حاطاها قبل كده. فيعني ان انا ايه، براضيها وكده. فكان حتى هي قالت لي لا ده الستاره لسه نظيفه وكده. قلت لها والله انا متعوده على كده. قالت لي برضك يعني انا اغيرها لك مثلا، ممكن يكون مثلا ايه عيال ماسكينها وايدهم مثلا متلوثه، ولا ايدهم كانت يعني وسخه ولا كده. فقالت لي خلاص ماشي. قلت لها عادي انا اغسلها لك انا يا ماما ما تقلقيش. قالت لي لا والله عادي. طب ما انا بحطها في الغساله. قلت لها عادي بس ما اشيلها لك. حتى يا بنات الحاجات اللي انا بشيلها اللي هي التانيه، الحاجات اللي انا بشيلها التانية اللي هي الحفاظات، يعني انا بغسلها لها وكده، بنقعها في طبق بعجينه. طبعا انتوا عارفين المسحوق بتاع العجينه اللي انا بغسل بيه. عايزه اقول لكم والله ان هو جميل قوي قوي. يعني لو عندك اي بقعه، أي يعني ايا كان، في هدوم، في ستاير، في فرشه، في اي حاجه، بينضف صراحه. الستاره دي يا بنات انا عندي منها. كنت جبت ستاره زي دي فعجبت ماما صراحه، يعني الشكل بتاعها عجب ماما. فرحت جبت لها واحده، رحت جبت لها واحده تانية زي اللي كانت عندي. فقلت لها عادي، يعني ان انا برضك براضيها وكده. وكده كنت خلصت البيت خالص وركبت ستاره كمان. وعايزه اقول لكم والله ان البيت بتاعها والله فعلا نور ما شاء الله عليه. والله جميل. حتى انا بقعد اقول لها والله بيتك واسع وجميل احلى من شقتي اقسم بالله. بيبان عليه النظافه وكده. يعني انت تفهمين يا بنات، يعني بيتك والله جميل. وبقعد اقنعها بكده. فالحمد لله والله كده انا كنت خلصت الستاره هي ركبتها. وبوريكم مثلا البيت بعد ما خلصته. ولو عجبكم الفيديو يا بنات ما تنسوش تعملوا لي لايكات كتيره. وكده كانوا دول بقى الولاد دول عيال اخت جوزي جم الدرس وكانوا عايزين يتصوروا. فقلت لهم ماشي عادي. قالوا لي نتصور معاكم كده. قلت لها خلاص اتصوروا. وكده كنت خلصت معاكم الفيديو. واسيبكم في رعايه الله وحفظه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته من يوم